حماتي حاولت تفرض اسم بنتي في حفل استقبال المولودة، لكن كلمة لأ واحدة كشفت حقيقة كادت تدمر جوازي بالكامل. لو حد قال لي إن حفل استقبال بنتي هينتهي بالدموع والتوتر وانقسام العيلة ده ما كنتش صدقته أبدا. لكن في يوم سبت مشمس في القاهرة الجديدة كل حاجة اتغيرت بجملة واحدة بس. أنا اسمي ندى كمال، كنت في الشهر الثامن من الحمل، واليوم ده كان مخصص للاحتفال بقرب قدوم بنتنا. القاعة كانت متزينة بدرجات الوردي والأبيض وبألوان هادية طايرة فوق الترابيزات، والتورتة في النص مكتوب عليها بخط أنيق: أهلا يا روح. جوزي يوسف العطار كان ماسك إيدي بكل فخر. كنا بنبتسم بصدق، لحظة هادية ونادرة حسيت فيها إن كل التعب والخوف